قاعده جنب طبيخ، وليد عمل لي بوتاجاز 3 شعله مش 2 شعله. بص ده بقى ولا بتاع عمال تعمل بص كده وهو بيقلب بقى. هو بيقلب. والله العظيم. بص رزق مش حل، كله بيقلب على كله عمال يقلب. انا بص النار مخليه الاكل شغال. رايكم؟ ام احمد راجع علينا النهارده، اما لو طلعت وشافتنا عاملين عامله ديت ده كله فكر ان احنا هنسوي الاكل جوه. فانا مش موجوده دلوقتي نسوي بره. وعلى فكره احلى محشي يبقى على الكلام ده، طعمه كده ليه طعم تاني والله. ده والله شوف البنجان كله بيستوي. امال ايه؟ ده استوى بدري. لا انا حطيناه قبلهم كلهم فده ايه خلاص يعني ايه يعتبر استوى. قرب كده خلي زيادة يوريهولك كده. اهو هو استوى اهو. كفايه عليه قوي كده يعني. ده استوى ده. انا هقعد بالحاله دي لوحدي. المكرونه في الاكل. ايوه وراك. نشيل بقى ده وخلي دول كده. ده استوى. حبة محشي يا ابو عمار. كده كمان. عايزه اقول لكم صدمه، ام احمد جايه، ام احمد جايه. امال حضرتك حله زي